صلوا على سيدنا النبي. الله عن الطاق قول يا حتى عليك يا دكتور عالمي. ربنا يطول منك ويبارك فيك. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. الله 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 الله. وما تلك بيمينك يا موسى. الله عليك يا مولانا. أو وما تلك بيمينك يا موسى. الله قال هي عصاي. الله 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 الله. قال هي عصاي أتوكأ عليها. يا جميل يا جميل يا جميل. أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي. الله وما تلك بيمينك يا موسى. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. الله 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 أكبر الله أكبر. وما تلك بيمينك يا موسى. وما تلك بيمينك يا موسى. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. الله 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 اكبر الله اكبر. بقول لك ايه يا مولانا مولانا، ده من عند ربنا، ده من عند ربنا، ما تقطعش بقى. قال ألقها يا موسى. الله قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف. الله الله اكبر.
حافظ عليك يا سيدنا. ممتاز ممتاز. أداء رائع يا سيدنا والله. ربنا يحافظ عليك. امال ده كله على ايه؟ امال كل ده على ايه يا اخي؟ الله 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 صلوا على سيدنا النبي صلى عليه. سنعيدها سيرتها الأولى واضم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء سيدنا عليك. قال رب اشرح لي صدري رب اشرح لي صدري رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري ناصر عليك يا سيدنا. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يفقه قولي قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي
حاسب يا ولد سمحت يا ولد يقول يا عطا عليك الله العظيم هيجيب المايك بريك. ايوه امين يا رب، امين يا رب، امين يا رب. عليك يا مولانا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عايز يتبدل طلعوه كله والله يتبدل خش تاني بقى عايزين نسمع اكبر بخاطره يا سيدنا. يتبدل قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا عليك يا سيدنا. الله اكبر، الله اكبر، الله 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 اكبر. ايه هو من حقه يقول التالتة والله من حقه يقول التالتة طبعا يطلع في النار قالوا لا والله وعاء واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا لسه بدري. كي نسبحك كثيرا